السلام عليكم، تبارك الله عليكم خوتي خواتاتي، تحياتي لكم جميعا اينما كنتم داخل الوطن او خارج ارض الوطن. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو، نتمنى لكم يلقاكم بصحة جيدة وفي احسن الاحوال وتكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. المهم خوتي العزاز، ما غاديش نطول عليكم بالكلام بزاف، انما هو غادي نخليكم مع سميرة الداودي اللي خرجت في هذا الفيديو، لخصت كل ما وقع بخصوص البارحة او اليوم واشياء اللي هي خطيرة خرجت بها في هذا الفيديو. المهم فضلا منكم الخوت les likes باش نستمروا دائما في الجديد، واي حاجة جديدة غادي نبارطاجيها معكم في هذه القناة. ما فيها باس ان كل واحد كيتفرج في هذا الفيديو انه يضغط على like. انا جايب فيا l'hystérie ديال الضحك بالعصب بالضحك. اكيد ملي كتشوفي الاشاعات كتعجبهمش هاد الكلمة، كتستفزهم. التفاعل ديالكم، والى اللقاء في مباشر اخر ان شاء الله.